السلام عليكم. مرحبا بكم في جزء جديد من قصتنا. مشينا داكشي داز بزربة. دغيا قديت نتحكم في الطوموبيل ومشيت للجهة د اليسار. وخا هكاك قصت الكاميو، النص القدامي اللي في اليمين دخل في الكاميو. حسيت بالطوموبيل دارت بيا. انا تفافيت وما عرفتش فين انا، واش في السما ولا في الارض. بقات الطوموبيل زالقة. شفت في اليسار حتى طلعت في واحد التروطوار. وقفني غير واحد البوطو ديال الضو. بقيت كنقول واش انا مت. كنقلب في راسي ما لقيت فيا والو. كان من المفروض نموت في هاد اللحظه. شنو واقع؟ في ديك اللحظه بديت كنحس بشي حاجه طاحت من فوق الطوموبيل، حتى تعوج السقف اللي فوق راسي. المهم انا ما وقع ليا والو. بغيت نخرج لقيت الباب الثاني مسدود. مشكلة هاد الطوموبيل اللي عطاتني كاترين عزيزة عليها بزاف. كان عليا نهز الطوموبيل الاخرى. دابا المشكلة هو الجا فكني معاها. تضرب النص القدامي وتعوج الباب اللي حدايا، وحتى السقف بسبب داك البوطو اللي ضربو وطاح عليا. وانا نتفكر علاش انا غادي من الاول. تفكرت زينب وبديت كنقلب على الطابلات. لقيتها طايحه من جهه رجلي. قلبت لقيت لافيشور مشات، غير الضوء اللي شاعل فيها، حتى شي حاجه ما كتبان. نهار كحل هذا. ضربتها مع الفولون حتى تقسمات في النص. كلشي دابا غيتضرب ليا في الزيرو. الله يخرج هادشي على خير وصافي. المشكل ما بقيتش عاقل فين كاينه زينب بالضبط. اللي عارف انها كاينه قريبه من الفيلا. المره الثانيه كنوحل في شي طوموبيل. ضرب داك الزاج برجلي وما بغاش يتقلع من بلاصتو. حتى رجلي ما عنديش ليسباس فين نحركها. دايما واحل مع راسي. اللي مصبرني هو انني باقي ما تاكدتش بلي زين براها مع سامي. ما قديتش حتى نتخايلها. تفكرت داك النهار اللي كنا غادي نتعرضوا لزينب والسي الشرقي، وتفكرت الطوموبيل بلي كانت خاسره، وهي في الاصل ما كانت خاسره ما والو. قلت نعاود نجرب ونشوف شنو غيوقع. طوموبيل خاسره خاسره. بركت على ديك البوطونه والفران. كنسمع الطوموبيل مارش، نصها مفرشخ ولكن هي مارش. بقيت كنقول الله يرحم لك الوالدين. قلعت واخا داك البوطو كان من فوق الطوموبيل ما بغاتش تحرك. الرواية تحكوا مع الارض بالكشايف باش خرجت من تماك. واخا بديك الحالة كملت بيها ومشيت بيها حتى لفيلا د سامي. عادي بحال الا ما كاين والو. وصلت لحدا الفيلا. الجي بي اس كانت عاطياني بلي زينب غير هنايا ما بعيداش بزاف، ولكن بالضبط فين ما عرفتش. بقيت سالف وما عرفتش فين نمشي. ضربت دورة على الفيلا حتى تصدمت. بانت لي الطوموبيل ديال زينب واقفة. مشيت باش نتأكد واش هي. لقيت عندها نفس الماتريكول. اذا هي بصح. واللي صدمني بصح هي الطوموبيل اللي كانت واقفة مور الطوموبيل ديال زينب كانت ديال سامي، وحتى هي كان عندها نفس الماتريكول. راه ما يمكنش تكون مصادفة. داكشي اللي توقعته وخفت منه وطحت فيه. كانوا واقفين قبالت واحد الفيلا مازال عاد كتبنى. كانوا مدورينها غير بالقصدير. بالي غير نطلع ونشوف شنو كاين. ضربت من فوق القصدير حتى بالي الضوء شاعل. غادي يكونوا هنا ما فيهاش شك. بديت كنشوف مزيان ما بالي حتى شي واحد. يقدروا يكونوا معاه رجال ولكن ما بانوش ليا. نقصت من فوق داك القصدير. يديت جرحات ليا ولكن المشكل ماشي هو داك الشي. بان ليا واحد الكلب جاي. انا كنقرقب باش نطلع في داك القصدير ولكن ما نبح ما والو. ما سمعتوش تحرك. واش هاد الكلب ماكتيفي المود سيلونسيو ولا شنو؟ ما حسيت بيه حتى طار ليا على يدي اليسريه. المشكله ماشي كلب عادي. شد ليا في يديا وما بغاش يطلق منا. حسيت بيدي غادا طير. ما حدو كيدور في راسو كيترنح. كنحس بالنفس وقفات ليا. ما قادرش حتى نغوت. وحله واش من وحله. بقيت كنقول الا خرجت حي من هنايا راه غنخرج بلا يد ما فيهاش شك. كنقلب على السلاح اللي عطاتو ليا كاترين. ما لقيتوش. كنضرب فينا هو كنلقاه طاح بعيد عليا. وانا غير كنتحرك وداك الزمر كيزيد يبرك عليا. كنقلب غير على شي حاجه نضربها ليه في وجهه. حتى طاحت يدي على واحد القطيب ديال الحديد. بديك الغدايت شديتو طلعتو ليه مع عنقو. واخا هكاك وتقول واش بغا يطلق مني شي 5 دقايق عاد حسيت بيه بدا كيرخف من يدي. سنانو تغرزو ليا في اللحم. داك الكلب خليته كيغوت بواحد الطريقه غريبه. طحت في الارض وشاد في يدي والالم عاد ما كيزيد. حتى بان ليا شي واحد خرج من الفيلا وبدا كيطل وفي يدو البيل. ضرب الجهتين عست في الارض وتخبيت باش ما نبانش. صافي شفت الضو طفى. طليت بان ليا داك خاينه دخل الفيلا. بقيت جالس ويدي ما قادرش نحركها. حققت في الكلب مزيان بان ليا مازال صغير.
كون كان كبير كون راه فرسني. حيد داك البي اللي كنت ضارب وقطعته بفمي ولويتو على يديا، ما بقيتش قادر نحركها. من بعد هزيت داك السلاح ودرتو في جيبي ومشيت كملت. بقيت مسلت حيت ملي بالي داك الراجل اكيد غيكونوا رجال اخرين، ولكن ماشي المهم. قربت حدا واحد السرجم طليت منه، بالي واحد واقف وسط الفيلا، كانت مبنيه كامله بالزليج والرخام، كانت قريبه تسالي البني. دزت من حدا السرجم الثاني، بانوا ليا جوج رجال وكنت حاضي لا يخرج ليا شي كلب اخر. المهم مشيت ضربت الدوره حتى بان ليا واحد الباب اخر، مشيت قاصدو وغير غادي جنب الحيط. قربت ليه سمعت شي واحد كيصفر، تخبيت. هو يخرج قدامي وبقى واقف واحد شويه ودار وراه. كنت جالس غير حداه، غير يهبط عينيه غيشوفني. واش عور لهاد الدرجه ولا شنو؟ بقيت كنقول هادو هما رجال سامي، ما عندي ما ندير. جبت كارو وبريكا وعطاني بالظهر وعطا وجهو لجهة الباب. صافي بانت ليا القضيه معاه ساهله. طرت عليه وشنقت عليه بدراعي من عنقو باليد اليمنيه وشديت ليه فمو باليد اليسريه، جريتو لعندي وبقيت مزير عليه. عيا معايا باش يحيد يدي على عنقو وانا عصبه، وخا كان كيجر ليا اليد اليسريه وانا فيما كنت كنحس بالالم كنزيد نزير. بقيت معاه وانا صابر على يدي حتى حسيت به داخ. كان الهدف ديالي نقطع ليه الدم على راسو باش يدوخ ويغيب. قلبتو لقيتو مازال عايش. لقيت عنده واحد السلاح. كان واقف معايا ديك الليله واحد الزهر رجوله. داك خاينه كان بامكانه يجبد الفردي ويتيري فيا، ولكن ما عرفتش علاش ما دارهاش. المهم حيدت ليه السلاح وخليته طايح. دخلت من داك الباب، بان ليا بحال الباب الكوزينه هذاك. مشيت للبلاصه اللي جاي منها الضو حتى كنتصدم من داكشي اللي كنشوف. بان ليا سامي وزينب جالسين في طبله وحده. يا ربي نكون غير كنحلم. لا، هادشي ما خاصوش يكون. بقيت غير كندخل ونخرج في الهضره، غادي ندير شي كارثه هاد الليله. ما بقيتش حاس براسي وما بقيتش حامل البلاصه اللي واقف فيها. كنشوف داك المنظر ديال زينب قدام سامي وفي طبله وحده، ماشي كيتعشاو ولا حاطين شي حاجه كياكلوها، حاطين وراق. القضيه فيها ان ضربت على زينب، بانت ليا خايفه من شي حاجه. فهمت كلشي، سامي باغي داكشي اللي عند زينب، ولكن المشكل كيف غادي نفارقهم. خايف لا ندخل وتوقع شي حاجه. بانوا ليا 3 رجال كيف ما شفت من السرجم. بقيت حاضر وسط ديال الفيلا من ديك الكوزينه، ما حسيت براسي حتى قصت واحد الباله وطاحت في الارض وتسمع الصوت مجهد. شفت كلشي رد البال منين جاي الصوت، يعني من جهتي. انا تخبيت وخفت لا يشوفني شي واحد، حتى حسيت بشي واحد جاي. دغيا مشيت تخبيت مورا واحد الكونطوار وسط الكوزينه. شفت الضو شعل، تم دايز قدامي وما شافنيش. دغيا تلاوحت عليه وضربتو ضربه وحده، ما زدتهاش معاه. دار عندي وبغى يجبد السلاح وانا نطلع معاه للوجه. السيد طاح كاو. لحد الان ما لقيت حتى شي مشكل مع رجال سامي. رجعت للكوان ديالي، بالي حتى شي واحد ما رد البال لهادشي اللي وقع. بقيت حاضي واحد اللحظه، شفت سامي نايض لجهه زينب، وقف عليها وهي كتشوف فيه بحال الا مخلوعه وكثر من الاول، وغير جالسه كيف الامانه. يعلم الله اشنو داير بيناتهم. وتما هو يعطيها واحد الستيلو وقرب لها شي وراق. هذا هو بلانو من الاول. انا خاص نتدخل، ولكن كلشي على زينب. انا غادي نغامر بحياتي عليها. المهم هو ما يوقع ليها والو. عييت ما ندير في الخطط ونتخيل داكشي اللي غادي ندير بلا ما توقع شي كارثه، ولكن ما لقيتش شي فكره. وما بالي غير ندخل على اساس نهضر مع سامي. وديك اللحظه شفت زينب غادي تسني، ما حسيت براسي حتى لقيتني معاهم وانا واقف لداخل قريب ليهم. كنشوف سامي واقف على زينب. حتى دوك الرجال ما ردوش ليا البال وانا نقول سامي بغيت نهضر معاك. شافني حسيت بيه بحال شاف شي جن، وزينب حسيت بها فرحات. دوك الرجال عاد شافوني وقال لهم سامي شدوه ليا، اش جالسين كتسناو؟ شفتهم جايين لجهتي حتى قربوا وانا نقول لسامي عندي لك 2 كلمات وغنمشي في حالي، خلي رجالك بعاد عليا. بقى كيضحك، قال لي نقول لك فيصل ولا نقول لك طارق؟ واش دخل الحمام بحال خروجو؟ واش جيتي على قبل ساره؟ دار لعند زينب وشاف فيها وقال لها هاد البطل ديالك حتى هو معايا في هاد الشيء. صافي انا فهمت بلي ما عارف والو بلي هي اختي. بانت ليا في خطه اخرى. قلت ليه بغيت نهضر معاك. قال لي انا كنسمع. قلت لي غندير معاك واحد الاتفاق. قال لي قول نشوف الا عجبني. قلت لي غادي تخلي ساره تمشي في حالها وهكا انا ما غاديش نقتلك. بقى كيضحك، قال لي انت تقتلني. قال لي قول لي علاش زعما كتهمك هاد البنت؟
انا كنسمع واش خطيبتك ولا شنو؟ كيفاش باغي تقتلني على قبلها؟ قلت ليه الديب. هو يتبدل اللون ديال وجهه، حسيت بيه خاف لواحد الدرجه كبيره، بقى كيدور في جنابو وكيقلب عليه بحال الا الديب كاين معانا. واحد اللحظه قال دوك الرجال شدوه ليا، شفتهم مقربين ليا، واحد من اليمين والاخر من اليسار، والسلاح في يديهم. حتى قربوا لعندي، واحد قال لي جبد اللي عندك. طرت على داك اللي في اليمين حيت ليه السلاح اللي في يديه، والاخر ما لقيتش كيف ندير حيت يدي اليسريه كانت مضروبه. هزيت رجلي في السما وضربت ليه الفردي حتى طار من يدو. السيد بقى متبع السلاح ديالو بعينيه، كنشوفو مدور وجهه، وكنعاود ليه واحد الركله واحده اخرى للوجه، طاح كاو. وحتى الاخر اللي خطفت ليه السلاح بقى غير واقف وكيشوف. مشيت لعندو وقلت ليه قول لي شحال من راجل هنايا من غيرك ولا غنشتت ليك مصارنك. السيد دغيا قال لي 4. سامي قال داك خونا غنسالي غنقتلك. قلت ليه منين جبتي هاد الرجال عندك كون خدمتي معاك الديب، كون راهم مدربين مزيان ما غطيح في حتى شي مشكل. قال لي علاش ما قتلكش؟ قلت ليه راه حيت صيفطني ليك باش نقتلك. بان لي سامي شنق على زينب وحط ليها السلاح على راسها، هادشي اللي ما بغيتش نوصل ليه. كان عليا ندخل في الموضوع ديال الديب مباشره بلا ما نبقى نطول وندير فيها دور البطل، ولكن داكشي اللي خفنا منه طحنا فيه. بقيت كنقول مع راسي ما بانت لي غير اختي والناس اللي رباوها ينصب عليهم. طلق عليك البنت. قال لي شنو بينك وبين الديب؟ قلت لي راه عاود ليا كلشي. قال لي يعني انت وليتي عارف كلشي؟ قلت لي عارف كلشي. بقى كيقول داك الديب كان عليا نتعامل معاه شحال هادي، ولكن ما عرفتش علاش خليته عايش. قلت ليه شوف انا ماشي مهم عندي انت تموت ولا تبقى عايش، انا ما غاديش نقتلك ولا شي حاجه، انا معاك. راك عارف انا عزيز عليا التحدي وندير شي حوايج اللي كنستمتع فيهم، ولكن حتى القتيله ما متفقينش عليها، انا خارج في حالي. قال لي وشكون انت اللي غتتفق معايا؟ انا عطيتك مهمه وانت ما نجحتيش فيها ومن المفروض عليا نقتلك. قلت ليه صافي اسمح لي اعطيني غير 5% من داكشي اللي غتربح. قال لي واش يحسب لك ناكل التبن؟ قول لي دابا انت علاش جاي لهنا؟ قلت ليه بغيت غير رزقي وصافي، انا باغي غير الفلوس. وانا نحط داك السلاح اللي خطفت من عند داك الراجل، وجبت كاع السلاح اللي عندي حطيته في الارض ودفعتهم ليه بواحد بواحد، خداهم على خاطره. قلت ليه بغيت غير فلوسي، بغيت حقي وغنمشي من هنا وما تعاودش تشوفني. قال لي انت مأكد باغي غير الفلوس؟ قلت ليه قال لي ومن فوق اش كانوا هامينك الفلوس؟ قلت ليه انا ما كانش يحسب لي بلي غتنجح وتاخذ هاد الثروه من عند هاد الناس، انا بدلت رايي بغيت غير الفلوس. قال لي واش يحسب لك انا حمار؟ من نهار اللي عطيتك تصاور العائله شفتي تصوير هاد البنت داغي تبدلتي، وعلى قبلها انت قبلتي هاد العمليه. قلت لي راه ما عندي حتى شي علاقه مع هاد البنت، انا قلت لك راه غير كنت كنحس بالملل وقررت ندخل معاك للعمليه. قال لي كان عليا ندير هاد العمليه لراسي، ولكن انت جيتي في واحد الوقت اللي هاد البنت بانت حتى هي. انا عرضت عليك الخدمه ولكن انت تعطلتي عليا، ونهار اللي بغيت نضرب ضربتي بان ليا الديب وبقيت مخبي. وانا دابا حاط يدي على الهدف ديالك من هاد العمليه كامله اللي هو هاد البنت، غادي نحرق قلبك عليها. كنت مخليها عايشه غير حيت عندها شي حاجه كتخصني. قلت ليه اطلق البنت ما بيني وبينها والو. قال لي علاش كتنكر؟ ديك اليد اللي كان شاد بها زينب خشاها في جيبو ويجبد واحد الحاجه بانت ليا بيضه وراها لزينب، وقال ليها كتعرفي شكون هاد البنت؟ زينب بانت ليا تصدمات وشافت فيا بديك الشوفه ديال الصدمه. انا ما بقيت فاهم والو، احترم داك الشيء اللي في يديه في الارض، شفتها من البعيد. ويلي ما يمكنش، انا قلت تلفاتو وها هي دابا مع هاد المصيبه. اشنو كدير في جيبو؟ واشنو وصلها لعندو؟ بلا ما نحس مشيت هزيت ديك التصويره من الارض، كنشوف فيها تصويرة زينب ملي كانت عندها 6 سنين، انا ضيعتها من قبل. وانا نتفكر النهار اللي تلفات ليا فيه وسولت عليها سامي وقلت ليه بلي راه هي اغلى حاجه عندي وهو خباها عليا. 6 شهور وانا كنقلب عليها حتى فقدت الامل وهي عنده في الاصل. قلت لها اسمحي لي يا اختي زينب، انا ماشي داك الشخص اللي كان يحساب لك، تصويرتك هي الاخيره ما قدرتش نحافظ عليها. وانا سمعو قال دايما كتذكر هاد السميه ملي كتكون ناعس. انا ملي سمعتو كيهضر على اختي فحال هكاك صعرت، ما بقيتش قادر نتحكم في راسي، وليت كنشوف فيه وباغي غير نقتلو. قلت ليه ندمت على النهار اللي عتقتك فيه، كان عليا نخليك تموت. قال لي عتقتيني باش نقتل اختك، انا غادي نقتلها وانت غادي تكون السبب. قلت ليه اسكت. قال لي الا زدتي خطوه القدام غادي نتيري فيها. قلت ليه كنقسم ليك الا قصتي شعره وحده منا غادي نقلع عليك الجلده ديالك ونقطعك طراف.
وانت كتشوف بعينيك. هو بدا كيضحك، قال لي باش غتشدني وانت ما عندك لا سلاح ولا والو في يديك. حسيت به غيديرها، واختي كتقول لي عتقني، وانا نجبد الورقه اللي كنت مخبيها عليه. جبت السلاح اللي كان مازال عندي، السلاح اللي عطاتني كاترين. اما هذاك اللي حطيته في الارض غير داك اللي خديت من عند الراجل الاول والثاني، وحتى من عند هذاك اللي في الكوزينه خبيته عندي سكور، وها هو نفعني. درت ليه غير تمويه باللي ما عنديش حتى شي سلاح باش ما يدير حتى شي حاجه. هزيت عيني فيه وكان مخبي من ورا زينب، ما كاين حتى شي بلاصه اللي نقدر نطلق فيها ونقيسو. بانت ليا واحد الفكره واخا غيكونوا فيها تضحيات. بقى عليا هو طلق الا قديتي، راك غادي تقتل غير اختك، طلق ولا غادي نطلق انا. بقيت كنقول انا اللي غادي نديرها، انا غنطلق عليها وداكشي اللي غادي ندير. نيشت على زينب لكتفها حتى كنشوفها فشلات وغادي طيح في الارض، وسامي ما قدرش يهزها، جاتو ثقيله وطلقها حتى طاحت في الارض، وهو براسو ما عرفش شنو وقع. بقيت كنقول ليها اسمحي لي، هادشي في مصلحتك. سامي بدا كيضحك، قال لي راك قتلتي اختك، ما عمرك غادي تتعلم كيفاش تخدم السلاح ديالك. شفت فيه ودرت ديك الضحكه ديال النصر، ملامح وجهو تبدلو. بان ليا فهمت شنو كنت باغي ندير. قلت ليه سلم لي على الباترون ونتلاقاو في جهنم. الطريق اللي كتعرف راه تبدل بسبابك. في ديك اللحظه اللي بغيت تواجه معايا وهز السلاح باغي يتيري فيا، مع الهزه تيريت فيه، جبتها ليه في الجبهه، طاح وما بقاش كيتحرك، مشيا بلا رجعه. بقى فيا الحال ملي ما عذبتوش كيف ما عذبني. مشيت كنجري لعند زينب، لقيتها بدات كتغيب والدم كيخرج من كتفها. انا كنت ناوي غير نجرحها ماشي نتيري فيها مباشره، ولكن الدم خرج منها بزاف. كنشوفها كتقلب عينيها للفوق. بقيت كنغوت وكنقول لها لا ما تموتيش دابا حتى لقيتك، ما يمكنش نخليك تموتي. شويه وهي تغيب. هزيتها وخارج من الباب ناوي نديها للكلينيك، وانا نتفكر الطوموبيل. مشيت قلبتها ما لقيتش الكونتاكت. قلبت في الجيب ديال سامي لقيت الكونتاكت ديال طوموبيلتو. رجعت لعند زين هزيتها، ومع ديك الهزه بان لي الدم خرج من يدي، واحد العالم ما تصورش، ولكن قديت نصبر عليه. الخلعه اللي كان شاداني ديك الساعه خلاتني ننسى الالم اللي كنت كنحس به. ركبتها في الطوموبيل وديماريت وجديت الطريق. كنت سايق الطوموبيل حتى وصلت ل 160 كيلومتر وسط المدينه. كانت الطريق خاويه. وصلت للكلينيك لقيت بيرمانونس دغيا شدوها مني، حطوها من فوق الباياس وبقاو غاديين بيها. جيت لمستعجلات، ما خلاونيش ندخل معاها. شافتها واحد الفرمليه عرفاتها بنت السي الشرقي وعيطات للطبيب، دخلوها ليغجونس وتسد الباب وانا بقيت برا. طحت على الحيط وبديت كنبكي. شافتني واحد الفرمليه وبغات داوي ليا يديا، عيات فيا وقلت ليها لا، غادي تولي بخير غير بوحدها، انا بغيتكم غير تعتقوا ديك البنت. حيدات ليا داك الطرف ديال الثوب اللي كنت لاوي على يدي والدم خرج ما بغاش يوقف. سولاتني قلت لها غير واحد العضه ديال الكلب. جابت برا ودقاتها ليا وانا ما كنحس بوالو، واخا خوات عليا الكول وما حسيت بوالو. اللي شاغلني هي زينب. بديت كنحس بالثواني وكنقول يا ربي غير ما تجينيش خباره وتوقع ليها شي حاجه. ما حسيتش بديك الفرمليه حتى داوات ليا يدي ودارت ليا الفاصمه. حتى كنشوف الطبيب دايز، انا ما خليتش ديك الفرمليه تكمل ليا. تبعتو حتى دخل لغرفه العمليات، بقيت كنتسناه حتى خرج. وقفت ليه في الطريق وقلت ليه السي الطبيب قول لي شنو واقع لديك البنت. قال لي واش بنت السي الشرقي؟ قلت ليه انا خوها، بغيت نقول الكارد كور ديالها. قال لي شوف نعيطوا على مدام كاترينا ونخبروها. انا شديته من يدي وقلت ليه قول لي شنو واقع. قال لي بلي المريضه ضاع منها الدم بزاف وخاصها الدم، غنعيطوا لمدام كاترين باش تجيبوا ليها. قلت ليه لا بلا ما تقولها ليها تصدعها في هذا الوقت، انا غادي نتكلف. قال لي كيفاش تصدعها راه بنتها. قلت ليه وانا راه اخوها. بقى كيشوف فيا. قلت ليه بلا ما تبقى تشوف فيا تحرك، راه المريضه غتضيع من بين يدينا. عيط ديك الفرمليه دخلوني وقلت لهم خذوا شحال ما بغيتو ديال الدم، مهم تعتقوها. ديك الفرمليه قالت لي عندك نفس الفصيله ديالها بلس. المهم خداو مني الدم. من كثرة ما كنت دايخ ما رديتش البال البنت اللي خدات من عندي الدم، حتى قالت لي هذا انت. درت شفت فيها لقيتها ديك اختنا مريم اللي كانت كتجلس ليا ديما في القهوه. صافي هي اللي كانت باقا ناقصاني، يعني هي خدامه فرمليه.
انا ملي شفتها داك النهار قالت لي كنخدم في الليل نويتها حاجه اخرى. قالت لي واش ديك البنت اللي في ليغجونس هي زينب؟ قلت لها هي هذيك. دات داكشي اللي خدات مني ديال الدم ومشات. بقيت جالس تماك شي نص ساعه حتى جا عندي الطبيب. قال لي الحمد لله لالا ساره ولات لاباس، راه تجاوزات مرحله الخطر. نطت ومشيت لعندها. يوم يحبسوني وانا ندخل لقيت انا عسى بحال شي مالك. جلست حداها وبقيت كنبكي كنقول لها سمحي لي على كل شيء، انا ماشي داك الاخ اللي كنتي كتمناي، انا اللي فرطت فيك. جات مريم وقالت لي عافاك خاصك تخرج باش تخليها ترتاح، وداكشي اللي درت. خرجت وبقيت كنتسناها شويه حتى كتبان ليا كاترين داخله وجايه قاصداني. ما حسيت بها حتى رعفاتني وقالت لي هادشي غير وصيتك باش ما تقيسهاش وما طرا ليها حتى شي حاجه. قلت لها سمحي لي اضطريت ندير هكاك باش نعتقها. ما هضرتش معايا، جات جلسات حدايا. بقينا كنتسناو زين باش تفيق ولكن ما فاقتش. حتى دازت يومين كنت واحد النهار جالس حداها وشاد ليها في يديها وكنهضر معاها حتى حسيت بها حركات يديها. عيطت لهم بزربه باش يجيو يشوفوها. الحمد لله ملي فاقت. حتى كاترين جات كتجري. انا كان يحسب لي غتعايرني وتغوت عليا تقول لي علاش ضربتيني لكتفي. تصدمت ملي قالت لي يا خويا طارق. بلا ما نحس مشيت عنقتها وبقينا كنتباكاو. داز شي سيمانه وزين في السبيطار، من بعد ولات بخير وقالت لي نقدر نخرج دابا. فهاد السيمانه ولات علاقتنا مزيانه حيت كنت ديما معاها في السبيطار وحتى كاترين سمحات ليا. المهم جا النهار اللي غنخرجوها فيه ديناها الفيلا باش ترتاح وانا رجعت للقهوه باش نخدم. داك النهار جالس حتى كيجيو عندي البوليس، شدوني بتهمه القتل ديال سامي حيت شي كاميرات صوروني وعاد الشهود اللي قالوا بلي سمعوا صوت السلاح. وماشي غير هادشي، شدوني حتى على التزوير وما عنديش الوراق ديالي. حكموا عليا ب15 عام. انا كنت راضي على داكشي. المهم ان اختي بخير ولات حياتي زايده ناقصه، ولكن هي ما سمحاتش فيا ودفعت عليا كفاله ديال 150 مليون هي وكاترين باش يخرجوني من تماك، وخا انا كنت باغي نكمل حياتي في الحبس. المهم باش خرجت عاودت وراقي بسميتي وكنيتي الحقيقيين وخدمت في الشركه مع زينب شيفور في واحد الطوموبيل ديال السلعه. هي قالت لي ما تحتاجش تخدم انا نعطيك الفلوس. قلت لها لا خاصني نعول على راسي. خليتها تعيش مع كاترين ولكن كنت ديما كنمشي عندهم. بقات علاقتنا مستمره. مريم من نهار شافتني ولات كل ساعه لاصقه فيا. بزز مني تطورات علاقتنا. هي اللي قالت لي بلي باغا تزوج بيا. صافي شفت راسي شرفت وخاصني نتزوج. المهم هي ناعسه حدايا وحاله فمها وشعرها مشعكك. نخليكم غنمشي نعس دابا، راه غدا فايق بكري. السلام عليكم.